لي 5 نجوم. في الجناح الزاوية يجي عبارة عن غرفة وصالة، مساحة 59 متر. اللي أمامنا هي الصالة الآن، يفصل بينها وبين الغرفة الماستر باب، هذا الباب. مثلا إطلالة الصالة بالاتجاه الشرقي على مول جواهر، هذا مول جواهر أمامنا. راح نشوف الغرفة الماستر الآن. هاي الغرفة الماستر، وها قمة الروعة. الغرفة الماستر تجي إطلالتها على البحر، هذا الحمام فاخر. هاي إطلالة البحر.